السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس اليوم أولى إعدادي لي نومبر ديسيمو غولاتيف أوبيراسيون. الدرس الثالث عندنا لي نومبر ديسيمال غولاتيف. قبل ما ندوزو لي نومبر ديسيمال غولاتيف نشوفو لي نومبر ديسيمال. ان نومبر ديسيمال كنعرفو ان نومبر ديسيمال ماشي ان غولاتيف، بحال 3,5 4. اي عدد فيه الفاصله كنسميه ان نومبر ديسيمال. لكن شنو هو ان نومبر ديسيمال غولاتيف؟ شنو تزاد لينا؟ المصطلح اللي تزاد لينا هو غولاتيف. هاد غولاتيف مازي. اليوم الدرس كامل على ديك غولاتيف. مزيان. غولاتيف شنو الفرق بين ان نومبر ديسيمال وحبسنا عدد عشري وعدد عشري نسبي؟ هاد غولاتيف كتعني نسبي. مزيان. باغ اكزومبل كتعرفوا في ابتدائي كنتو كتقولوا ان باغ اكزومبل ناقص 10، كنتو كتقولوا لا يمكن. مزيان. في مثلا درجة حرارة الإنسان كنعرفوها هي زائد 37 درجة سيليسيوس إلى آخره. باغ اكزومبل درجة الحرارة في الكونجيلاتور واش تكون دائما كتسمعو تحت الصفر، بحال ناقص 6 درجات dans le congélateur. مزيان. لاحظوا هاد ناقص 6، هاد ناقص موان 6 واش غنقولوا؟ ان نومبر هنايا، ان نومبر بحال هذا في بلس 37 هذا جديد علينا، اول مره نعرفوا نتعاملوا مع لي نومبر اللي فيهم موان. باغ اكزومبل عندك هنا موان 3,5 موان 4 موان 100 1,5. لاحظوا هنايا هادو دي نومبر اللي فيهم ناقص سابقاهم ناقص، وهادو دي نومبر اللي فيهم بلس. الوغ شنو غنقولوا على هاد لي نومبر؟ هاد لي نومبر كيتسماو دي نومبر ديسيمو غولاتيف، اعداد عشريه نسبيه. كيتسماو اعداد عشريه نسبيه. غنديرو واحد لا ديفينيسيون. قبل ما نديرو لا ديفينيسيون نعطيكم واحد ليكزومبل كتسمى في الاخبار. باغ اكزومبل درجه الحراره مثلا في كندا ولا في شي دوله في سيبيريا كيكون فيها الثلج، درجه تحت الصفر كتسمعوا ناقص 10 درجات، ناقص 6 درجات. هو هادشي اللي تنهضروا عليه هنا، يعني الاعداد اللي كيكون فيها ناقص الموان. متفقين؟ الوغ غنديرو واحد ديفينيسيون. عندنا ديفينيسيون، نشوفو شنو هو النومبر غولاتيف. النومبر ديسيمال غولاتيف نسبي est un شنو؟ nombre هو عدد. est un nombre précédé مسبوق باش précédé. un nombre précédé
دان سين دان سين بلس أو موان. عدد عشري نسبي هو عدد مسبوق بريسيدي، يعني سابقو. شنو سابقو؟ بريسيدي دان سين بلس، سابقو بلس ولا موان. اش كنقول على العدد اللي سابقو بلس؟ كنقولو ليه ان نومبر، كنقولو ليه ان نومبر. كنختصرو هاد النومبر ان نومبر بوزيتيف، كنقولو ان نومبر بوزيتيف. والعدد اللي سابقو موان بطبيعة الحال نيجاتيف، ان نومبر نيجاتيف. متفقين؟ كاين واحد الاستثناء، عندنا استثناء، عندنا واحد العدد اللي ما كيسبقو لا موان لا بلس. شنو هو زيرو. لو سول نومبر اللي ما كيسبقو لا بلس لا موان زيرو راه ما موجب ما سالب. متفقين؟ لو سول نومبر ريلاتيف à la fois بوزيتيف et نيجاتيف، محسوب بوزيتيف ومحسوب نيجاتيف. متفقين؟ ندوزو لابليكاسيون نطبقو على هادشي اللي شفنا. لاحظوا عندي application 1 complète avec le mot qui convient. عندي plus 0,7. هذا قلنا c'est un nombre décimal فيه فاصلة، وهاد لو نومبر شنو سابقو بلس. الوغ واش غنقولو بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ مادام سابقو بلس نقولو c'est un nombre بوزيتيف. مزيان. عندي هنا موان 1,5. هذا سي ان نومبر ديسيمال فيه الفاصلة، عدد عشري، وشنو سابقو موان. الوغ سي نيجاتيف. نيجاتيف. عندنا زيرو قلنا إطا فوا، قلنا زيرو بوزيتيف إطا فوا بوزيتيف. عندنا فراغ صغير هنا، بوزيتيف اي نيجاتيف. متفقين؟ عندنا الان غادي نشوفو لا ضغوات غرادي. لاحظوا معنا هنايا عندنا لا ضغوات غرادي هو المستقيم المدرج. المستقيم المدرج غنشوفو مناش كيتكون. عندنا الاصل لوريجين ديال المستقيم المدرج هو او كتساوي زيرو. الاصل ديالو هو النقطة او، كنقولو ليها لوريجين. هذا هو لوريجين. نشوفو الحاجة الثانية. عندنا كل نقطة عندنا بحال اي، يعني ايكالا 1 سي ايكالا 2,5 بي ايكالا موان 1,5. هادو كنسميوهم شنو؟ كنسميوهم هادو كنسميوهم لي زابسيس. كل نقطة بحال عندنا هنا بي كنقولو اكس بي ايكالا موان 1,5. عندنا اي او اكس او ايكالا زيرو. عندنا اي نقولو اكس اي ايكالا 1. عندنا سي اكس سي ايكالا 2,5. كما كنشوفو عندنا هنايا الاصل ديال هذا المستقيم المدرج هو او. ملي كنمشيو من هنا الاتجاه اغوش اليسار كندخلو في لي نومبر ندخلو في لي نومبر نيجاتيف كندخلو في الموان نيجاتيف. ملي كنمشيو من هنا ادغوات لي نومبر بطبيعة الحال بوزيتيف. كلشي كيكون من هنا اتجاه بوزيتيف، هنا اتجاه نيجاتيف. متفقين؟
عندنا شفنا لي زابسيس، قلنا هادو عبارة على دي زابسيس، كنسميو هذا ابسيس. l'abscisse قلنا دو بي موان 1,5، l'abscisse دو او 0، l'abscisse دو اي 1 إلى آخره. دابا غادي نشوفو لا ديستونس entre deux points sur une droite gradée باش كنعرفو المسافة بين نقطة par exemple O و B. la distance entre par exemple O et B. La distance entre O et P, de la distance كناخدو le plus grande abscisse moins le plus petit abscisse. متفقين؟ عندنا او بي. شنو هو لو بلو غروند ابسيس؟ هو زيرو موان، غادي نقصو منا لو بلو غروند اللي هو موان 5، موان 1,5 كتولي لنا 0 بلس 1,5 إيكال 1,5. متفقين؟ لأن 0 1,5. للإشارة فقط، فديما عندنا ديما لا ديستونس توجور بوزيتيف. بوزيتيف بحال إلا حسبنا هنايا كذلك هنا إي، لا ديستونس إي باغ إكزومبل بي، شحال غتجينا إي بي. لاحظوا لابسيس ديال إي إكس إي موان لابسيس ديال بي إكس بي. إكس إي هي 1 موان l'abscisse de P XP هي موان 1,5. شنو غتولي لنا 1 موان بلس 1,5. لا ديستونس سي 2,5. متفقين؟ لا ديستونس توجور بوزيتيف، ديما بوزيتيف. ما لا ديستونس كنلقاو فيها الموان. غادي نكون وصلنا الان النهايه ديال هذا الفيديو. نتمنى نتلاقاو في لابارتي 2 باش نكملوا الشرح ديال الدرس مع التطبيق ان شاء الله. الى اللقاء.